نشكرهم شكر كثير كثير كثير. ونحيوهم. ونحيوهم بالمناسبه، لان كي دخلنا المهاجرين. نعاودوها، ما فهموش، ونحيوهم. نحيوهم ان شاء الله، بارك الله فيك. راقدين راقدين. كي دخلنا للمغرب، محمد الخامس رحمه الله رحمه الله. الله يرحمه. دار تعليمه. قال الجزائري، اي مهاجر جزائري يضيع اي شيء في المغرب ما يهضر مع حتى واحد. هكذا. قانون. قانون، دار تعليمه وزاريه. الجزائري يضرب مغربي، ياكلوا اموال، كانوا عندهم الغنم، بقر، كذا، ياكلوا الفلاحه. ما كانش مغربي اللي يهضر مع جزائري وما يقدمهش. انذاك كانوا يقولوا الامن نتاعهم. نشكرهم شكر كثير كثير كثير. ونحيوهم. ونحيوهم بالمناسبه، لان كي دخلنا المهاجرين. نعاودوها، ما فهموش، ونحيوهم. نحيوهم ان شاء الله، بارك الله فيك. راقدين راقدين. كي دخلنا للمغرب، محمد الخامس رحمه الله رحمه الله. الله يرحمه. دار تعليمه. قال الجزائري، اي مهاجر جزائري يضيع اي شيء في المغرب ما يهضر مع حتى واحد. هكذا. قانون. قانون، دار تعليمه وزاريه. الجزائري يضرب مغربي، ياكلوا اموال، كانوا عندهم الغنم، بقر، كذا، ياكلوا الفلاحه. ما كانش مغربي اللي يهضر مع جزائري وما يقدمهش. انذاك كانوا يقولوا الامن نتاعهم.